كاع عندنا هذيك الصراعات مع والدينا، مع la famille تاعنا، مع الام، مع الاب، دائما ما نتفاهموش ياك، وهذه تصرا في ال monde كاع. بصح كي تحط مع الام والاب، تحط معاهم، بالك تلقاهم هما الضحايا، بالك هما des victimes، بالك هما عندهم احلام وما حقوهمش. خممت فيها؟ خممت في الاحلام تاع الاب تاعك؟ سقسيت الاب تاعك واش كان حاب يكون، واش كان حاب يدير، واش راه حاب يدير، واش راه مازال حاب يدير؟ الام تاعك واش راهي حابة زاني؟ بالك هي عندها احلام وراهي سامحه فيهم، عندها رغبات وراهي سامحه فيهم. تجي طيب لك انت، هي حابة تخرج الدور تحوس، بصح هي قاعدة معاك انت في الدار وتطيب لك وواقفه معاك، وكل يوم تتضارب معاك، كل يوم تعيط عليك، حباتك تكون انت خير. بالك هما صح des victimes، بالك هما des victimes اكثر منا، بالك حابين يشوفونا احنا عايشين حياة خير منهم، بصح ما عرفوش كيفاش يوصلوا لنا الفكرة. تخمم في والديك، تخمم فيهم مليح، تلقاهم هما des victimes اكثر منا.